السلام عليكم. هذا هو الرايب ديالنا كيفاش خرج اليوم، ما شاء الله. هانتوما كتشوفوا هنايا ايترو ونص ديال الحليب وواحد دانون vanille، ما فيه لا كينه ولا ورق ديال الخرشف ولا sirop ولا خمارة الزا ولا حتى شي حاجه، وربي شاهد عليا. هانتوما كتشوفوا، ها هو كما كتشوفوا فيه الكويس هذا. اللعيبة ديالو هذا راه غير سخن الماء في ديك الدفا ديال الماء ديال الحليب، ملي كتدفي الحليب وكيفاش كتخلطيه صافي. وكما كتشوفوا كندير ليه هنايا هذا الماء طايب. بعد ملي كنحط هاد الكيسان هنايا كندير هاد الماء طايب هذا، طبعا كنغطيه هادي بواحد الكاش. هانتوما كتشوفوا عرقان هنايا. هذا دابا درتو مع الصباح مع ديك 2:30 ولا 3 ديال الليل، يلا حيدتو دابا. هانتوما كتشوفوا ها هو فين هو، ما شاء الله. الرايب هذا ما كيجيش، انت كما كتشوف دابا هذا ما كيكونش فيه السيور، اللي كتضرب المعلقة كيتقطع، شتيها؟ ها هو الضربة ديال المعلقة كيتقطع. هذاك ديال المحلبات ملي كتضرب المعلقة بحال هكا كيجيو تابعينك السيور طالعين ديال قوة الكنينة وقوة ال sirop، كل واحد اشنو كيدير. هذا ما شاء الله هانتوما كتشوفوها كيتقطع ما شاء الله، بالصحة والراحة.